أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 24 پارہ 4 سے 5 رکوع تک کی تلاوت پڑھ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے. آمین ثم آمین. وسیق الذین کفروا إلی جہنم زمرا حتی اذا جاؤوها فتحت أبوابها وقال لهم خزناتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن كلمات العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزناتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. آمین ثم آمین. 24 پارہ 4 سے 5 رکوع کی تلاوت میں نے کی. اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول کرے اور کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے.